هلو أحبائي، هنعمل مع بعض النهاردة الشوكليت شيبس كوكيز. هنحتاج 3/4 كوب براون شوجر ونص كوب سكر أبيض، ونحتاج 150 جرام زبدة، معلقة فانيليا، ونخلطهم مع بعض. بيضتين عليهم كمان ونخفقهم على الطحين اللي عندنا أو الدقيق، معلقة صغيرة ملح ومعلقة بيكنج صودا، ونحطهم على الخليط الأولاني. مش بتحتاج خفق كتير، والعجينة بتكون قاسية شوية. بنحطها في التلاجة ترتاح لمدة ساعتين. بعد ما تطلع من التلاجة بنشكلها على شكل كرات متساوية، بنحط فيها كراميل، نحط فيها الشوكليت شيبس، او نحط فيها اي حشوة احنا عايزينها. عشان نعمل دبل شوكليت كوكيز بنحط معلقتين كاكاو باودر وشوكليت شيبس كمان. بنشكلها على شكل كرات ونحطها في راك فرن في ورقة زبدة. بنحطها في الفرن الرف الاوسط من 9 ل 11 دقيقة. اذا عايزينها كريسبي شوية بنزود لها الدقايق شوية. وانجوي.